للجميع. ثانيا هذا حسابي، اللي يبغى يضيفني أضيفه يعني. بس يا anyway هو بأجي لحظة أنا بتمناكم يب. فهنا هي يارا هي بتتبنانا إحنا الصغار كلنا. لا أنا صغري نفسك. كلكم نفس اللبس. اوكي ويت لا انا اللي البنطلون الازرق. انا قلت البنطلون الازرق. البلاوزه نفسنا بس البنطلون غيرونا. اوكي انا ازرق البنطلون. يا اخي ضبطت مره. ويت انا عندي لبس انا حاطته. ايوه يا هذا كلنا يا لان هذا لبس كبير مفضل لها. انا بطقم عليه. المهم بنكتب اسامينا فوق عشان بعضهم اشياء يعني. فيا بنكتب روز. تكتب اسمها بالعربي او بالانجليزي. المهم بالعربي انا ما اكتب. اوكي فانا كتبت اسمي وهذا هو. اوكي اكتبي اسمك. anyway guys فيارا هي اللي بتتمنانا هذه الكبيرة. anyway فهذا بعد بيتي وهذا حسابي. اللي يبغى يضيفني guys. بغيت يارا تطلع. anyway guys كل واحدة تحط اساميها عشان بعد الفيديو يسمع يعرفوا. خليتها اخضر. انا روز بدون ايموجيات. اذا ايموجيات خلينها خضراء. اسمي اوكي فاحط اجل ما دام انه كذا ترى اسم حسابي يعني مو اسمي الحقيقي. عارفه I know لا اكتبي يعني زينا بالعربي. لكن ايموجي اخضر. بعدين تقولوا ليش ما طلع اسم حسابي. لا عشان انا اوكي جايز شوفوا انا اوكي. طب بنات شوفوا هو الحسابات هذولا اللي هنا اتمنى يعني اذا قبلوا فخذوهم قدمهم. اصلا هم اللي بيقبلوا. فيا يارا افتح الباب. اوكي قلت والله قلت يعني بتعلق على الباب هذا. اوكي انا لابسه اسود وكذا. عرفتوا هذا اللوك. والله كنا هذا لابسي لتابيس. عرفت الترند اللي في التيك توك. او ماي جادنس. anyway guys ما دام انه صباح فانا بروح عند المدرسه. هو عادي احنا ايوه انت تتحكمي فينا. بس انا اقصد انه يعني كل واحده تروح لنا يعني كيف اقول انه انت الام عرفتي تقعدي في البيت كنا في باص يعني اخذنا او شيء زي كذا. اوكي فهذا الحين حنروح عند المدرسه. اوكي جايز طبعا انا الحين حروح عند المدرسه. طيب يلا مع السلامه يا حبيباتي. اوكي جايز اوكي نسيت انه اعلمكم الماب هذا يعني في كل تحكم يعني انت تبغى تتحكمي يعني او هذا الشيء يعني كلكم تبغونه. يعني هم عشان روبلوكس. ثانيا اللي يبغى روبلوكس فيه دفع. وبعد في هنا النجوم. هذه النجوم لحظة ويت بس عشان اجيبها لكم. بس ب 299 يب هذه مرة غالية. فإذا تبغوا تشتري تشوفوا من هنا كذا يعني. يب فيا لحظة خليني اكتب روز ولا لحظة انا رحت. اوكي خلاص كلمت الدنيا. اوكي جايز طبعا احنا الحين ترانا ما عندنا مدرسة لانه الجميع عطل مو يعني يا خلصنا. احنا تخرجنا فان شاء الله حسوي فيديو عن التخرج. واتمنى بعد تكتبوا لي في التعليقات تحت مبروك التخرج وببارك بعد للجميع. ويعني مبروك التخرج لنا ولكم وبس. اوكي جايز نسيت شيء انه ايش رايكم ما دام انه احنا 4 والبيت غير. اسمعوا عندي لكم فكرة. لارين او لانا نصير بنات واحدة منهم. انا لارين اوكي اتبنى لارين. ويت
اوكي واو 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 اوكي بعد لا اوكي خلاص لا خليها كنا صار عندي بنت اسمها نارين يعني عادي ايزي الوضع. anyway guys اعرف انه تقطعوا بس عادي بنعدل شوي. anyway guys wait انا مظلمة وش بي يا سوري. دارين تعالي هذا غرفتك. ويت هذا غرفتك مع المكتب الجميل ده. الله تحفة. anyway الحين نبغى نروح البحر صاير. اوكي تعالي لا جيبي من هنا. دقيقة جيبي بالشنطة دقيقة. اللي عربي لا مو العربي ايش ابي اخذها. انا قاعدة اقول لك عشان امشي معي. انا يلا تعالي اركبي. بتركب لارين فيها. اوكي في احد جاء يا يارا. ما شاء الله هذول صاروا بناتي كلهم. ما دام انه كذا يعني وبأجل إنه مرة قاعدين يصيحون. أوكي جايز أعطيتهم تحكم لأنهم طلبوا التحكم ويا أوكي ويت أبغى أعطل شيء في البيانات. أوكي رجعنا جايز مثل ما جديد. ترى أنا صرت الأم يعني أنا مسؤولة. أنا صرت أتبناهم وشيء زي كذا. أوكي صح نسيت إنه شيء زي كذا. أوكي طيب جبت لكم بس عشان نتوقف. هلا بنات ممكن اشتري ايش اسمه نفس ايش اسمه يا لحظة ويت باخذ هنا المظلة اعرف وبعد باخذ لي انا بطلع برا بروح اتمشى. حتى لو اختي وينك يلا نطلع سوا. المظلة بعد هذه باخذها معي ماما. مين بدخل بسرعة لارين ادخلي. بس لحظة خلوني بدخل. ايوه يلا انتي تعالي يا الكبيرة. ايوه يلا ما شاء الله انتم صرتوا كثيرين. انت الكبيرة انت. يلا جيبوا مظلاتكم افتحوا جيبوا مظلاتكم. تقدر تسوقين السيارة عشان قاعدة كلها زي اول شيء اعرف. بعدين شيلينا بالعربية. بعدين شيليهم بالعربية كلهم. يلا اركبي اخرج المظلات اعوذ بالله. يلا البسوا المظلات كلكم. ادري بسكر اعرف خلاص غطيتك. يب يعني ما يحتاج انا. اوكي لو اشكال للضعف. ايوه اوكي بحط تعالي يارا اوكي ودعني شيء زي كذا. انا راكبة على شو اسمه عروس. عبادي عنك جايز. مين يسوق ذا؟ وبس جايز وصلنا لنهاية هذا الفيديو. والسبسكرايب وفعل كل قناة توصلكم كل جديد وفعل جرس التنبيهات وفي نفس الوقت قبل ما نقول مع السلامة أشكركم كثير لدعمكم ولحبكم ولكل شيء يعني تقولوا لي إياه. وثاني شيء